المهم الاخوان، في هذه الحلقة هذه درنا واحد التعديل بسيط الدراري على القوانين ديال السلسله، اللي هو الدراري كل سؤال غيكون عنده واحد النقطة معين، اللي هي الا جبت مثلا اللعاب من السؤال الاول عندي 5 نقاط، وإلا جبتو من السؤال الثاني عندي 4، وإلا جبتو من السؤال الثالث عندي 3 نقاط، وإلا جبتو من الرابع عندي 2 نقاط، وإلا جبتو من الخامس عندي نقطة واحده. داكشي علاش الدراري باش نزيدوا الحماس وتكون السلسلة صعيبه، باش الانسان او لا اش من انسان جمالو باش مثلا le grand، باش le grand مثلا غيحاول انه يجيب اللعاب من اقل عدد ديال الاسئلة باش هو يربح، حيت اللي ربح النقاط اكثر هو اللي غيربح، ماشي شكون اللي جاب او شكون اللي ما جابش. هذا هو التعديل اللي كاين. ومهم le grand اللي بغيت نقول لك هو انك غتلحق على خوك بيجيتا بحال الحلقة اللي فاتت. تحداني؟ لا ماشي كنتحداك، انا تيق في راسي. غادي تربح، انت اللي غادي تربح. صافي. ضروري نخدم معاك واحد التكنيك ناضي. ايسير. OK ماشي مشكل، ماشي مشكل. حتى بيجي تقبل منك كالا، فهمتيني؟ حتى هو في الاول فاش دخل بدا كي وشنو قلت انا؟ وشنو قلت انا؟ قلت لك انت اللي غادي تربح، الله يهديك. كتحيد العين على راسك. المهم الدراري ما علينا، غنديروا عجله الحظ باش نعرفوا شكون اللي غيبدا هو الاول. OK بسم الله على بركة الله. يا ربي نبدا انا الاول، يا ربي يا ربي، حيت ديما اللي كيبدا الاول هو اللي كتكون عنده الافضلية. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يعني على زهر عنده. OK انت اللي غتبدا. انا الاول. OK بلاتي شكون نختار انا ولا انت؟ لا بلاتي انا اللي غادي نختار. انت اللي غتختار. OK plan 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 plan. صافي اختاريت. اختاريتي؟ اختاريت. OK يلا بسم الله على بركة الله. بلاش الدراري خصني نفكر في سؤال اللي يجمع ليا، يحيد لي بزاف، éliminer لي بزاف ديال اللعاب باش يبقاو لي غير شوية، حيت خصني نجيب اللعاب من اقل، على الاقل نجيبهم في 3 اسئلة. غادي تجيبو ما غاديش تجيبو، ما تحاولش. OK ماشي مشكل. هاني واش هاد اللعاب واش هاد اللعاب كيلعب او لا فايت ليه يلعب في الدوري الانجليزي؟ على حد علمي لا، على حد علمي لا. لا تاكد لي، تاكد لي، انا ما تقولش لي لا تولي مغلطني. لا ما عمرو لعب في الانجليز كاع، ما عمرو لعب في الانجليز. OK سؤال، عرفت شي سؤال ناضي. donc الدراري مادام هو ما عرفش يجاوب donc هو اصلا déjà عمرو لعب. donc الدراري غنحيدو دي بروين، غنحيدو دروغبا، غنحيدو، قلتي عمرو لعب، ما عمرو لعب في الانجليز. يعني غنحيدو كيف ما قلنا دي بروين، غنحيدو دروغبا، غنحيدو هالاند، غنحيدو غنحيدو براهيموفيتش، غنحيدو صلاح، غنحيدو كريستيانو، غنحيدو راشفورد، وغنحيدو بوغبا. plan. OK بقى لي نيمار، وبقى لي انيستا، وبقى لي مالديني، وبقى لي زيدان وميسي ورونالدو الظاهرة. بما انني سولته واش déjà لعب في الدوري الانجليزي وما عرفش، donc ما غيكونش ميسي، حيت ميسي ضروري هو عارف انه ما عمرو لعب، وما غيكونش كريستيانو، donc نحيدو كريستيانو ونحيدو ميسي ونحيدو حتى نيمار، حيت نيمار عارف انه عمرو لعب، ونحيدو حتى حكيمي حيت هو كيعرف. donc هاد اللاعب اللي اختار من اللاعبين القدام. donc الدراري انا شاك في مالديني وزيدان ورونالدو الظاهرة، حيت هادو هما اللي لعابه قدام normalement ما يكون ما عارفش عليهم بزاف. donc هو مالديني، زيدان، رونالدو الظاهرة. انا متاكد انه اختار مالديني بما انه ما عرفش، انا متاكد انه اختار مالديني، ولكن باش ما نزربش بغيت نضمن 5 النقاط، ولكن الا اختاريت غلط غنولي في صفر. اللهم نزيد سؤال ناكد به المعلومة ديالي ونضمن 4 النقاط، او لا نتزرف ونولي ضارب 0 نقطة. OK واش هاد اللاعب اللي عزلتي الو غراند ايطالي؟ لا. فو ما بلانش ديري سؤال ناري. جوج اسئلة. بقى الشك ما بين دابا الخايب، تخيلوا يكون ماشي زيدان وماشي رونالدو الظاهر، هذا هو اللي خايب. OK ماشي مشكل، غنعاود نسولو سؤال. واش بلاتي لا، واش هاد اللعاب اللي انت عزلتي واش فايت ليه يلعب في البارسا؟ فايت. جيجي ما سولتوش واش الريال، زيدان déjà لعب في الريال ورونالدو الظاهر هو لعب في الريال، donc البارسا رونالدو لعب في الريال، زيدان لا. اللاعب اللي عزلتي خيلو غراند هو رونالدو الظاهر. هو. ايه. ولكن ما تصلحش بزاف، ثلاثة الاسئلة ودي. ثلاثة النقاط، اللهم بارك. أيوة، ثلاثة النقاط. الله، الحمد لله. OK. ماشي مشكل، ماشي مشكل، ماشي مشكل، حنا نحاولوا نجيبوها في نقطة واحده، ماشي مشكل. OK، الله. سير. GG. OK، بلاتي، دابا انا غنختار. OK. يلا، بيم بام بيم بام بيم بام بيم بام بيم، كدير لك الحماس. OK، ماشي مشكل. OK، اختاريت. اختاريت. اختاريتي، OK. Oui. بلاتي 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 بلاتي، ها تسمع. سير. هاد اللاعب هذا واش فايت لعب في الدوري الاسباني؟ هاد اللاعب هذا واش فايت لعب في الدوري الاسباني؟ اييه، فايت لي لعب في الدوري الاسباني. اذا غادي نحيدو صلاح، غادي نحيدو دي بروين، غادي نحيدو مالديني، غادي نحيدو دروغبا، غادي نحيدو هالاند، وغادي نحيدو راشفورد، وغادي نحيدو بوغبا. شنو بقى؟ بقى نيمار، بقى حكيمي، بقى انيستا، بقى رونالدو، كريستيانو، وبقى غادي نحيدو تا مبابي حيت مازال ما جاش للريال، يعني غادي نحيدو تا هو. بقى ميسي، وبقى زيدان، وبقى ابراهيموفيتش. القضية صعبت، القضية صعبت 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 صعبت. زيد، شوف، ضروري خاصك تزيد واحد جوج اسئله، ضروري ضروري ضروري، ما غتهربش من نقدر نريسكي، ماشي مشكل، نقدر نريسكي. من حقك، risquer اخويا، risquer. هاد اللاعب لعب في البارسا؟ لا. اذا OK، غادي واش نحيدو أسئلة؟ مزيان مزيان مزيان، غادي نحيدو ميسي، وغادي نحيدو انيستا، غادي نحيدو نيمار. لا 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 لا، صبر صبر، سولتي واحد السؤال ما خاصك تسولني، déjà سولتك، قلت لك واش هاد اللاعب فين كيلعب في البارسا، انا déjà مسولك هاد السؤال. ناي. ماشي مشكل، غير سير، غير كمل، ماشي مشكل، ندوزوها مرة اخرى، سير، ماشي مشكل، ماشي حيت دابا صافي عرف شي انه عمرو لعب في البارسا يعني. OK، لا. OK. يعني غير كمل. اذا غادي نحيدو ميسي، غادي نحيدو انيستا، غادي نحيدو نيمار، وغادي نحيدو ابراهيموفيتش. بقى حكيمي، وبقى غادي نحيدو تا نيمار. بقى حكيمي، وبقى كريستيانو، وبقى زيدان. بقى حكيمي، كريستيانو، زيدان، هادشي اللي بقى. هادشي اللي بقى، حكيمي، كريستيانو وزيدان. كان عليا انا زربت جاوبت دغيا، كان عليا نسيت واش سولتو هذا السؤال. ركز ركز، السؤال اللي سولته ما تعاودش تسولو. OK. OK، بقاو يلا سيدي، دابا جوج اسئلة، يلا يلا، ضروري خاصك تزيد واحد السؤال، ضروري ضروري ضروري، اولا تقمر. لا لا، غير بلاتي، غير بلاتي، غير بلاتي. تقمر تجيب من اربعة النقاط. نسولك سؤال ساهل بها غادي بها OK، غادي ماشي نحكمها مشكل. تقريبا، يقدر نقمر عليها، ولكن المهم. سير يا. هاد اللعاب واش هجوم ولا دفاع؟ خاصك تسولني لا. OK، هاد اللعاب هذا واش هجوم؟ اه. اذا بقات لي 50%، غادي نقمر عليها باش ما نضيعش، غادي نقمر عليها وغادي نختار ناري، يا زيدان يا رونالدو. نلعب عليها 50%، زيدان. متاكد؟ جاوب نهائي. جاوب نهائي. تفو صاحبي، والجواب غلط. عزيز. كان؟ كريستيانو. رونالدو. كريستيانو. الله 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 الله. اي. الله. هاني، واخا. الله الله. واخا. على بداية. زيد، باقي جوج ديال les rounds، جوج ديال les rounds غنفنيك. ماشي مشكل، calme calme calme، مزيان، اشو كتخليو لها العروسة. باش كيسبق تكون السوق هذيك بالك. الشناجه. OK، ماشي مشكل. اختاريتو. اختاريتي؟ اه. OK، خصني ندير نفس الاستراتيجية ديال الجولة الاولى، نسول شي سؤال اللي éliminer بزاف. OK. OK، بلاتي نشوف، بلاتي. OK، واش هاد اللاعب عنده كاس العالم؟ عنده. OK، غنحيدو دي بروين، غنحيدو دروغبا، غنحيدو حكيمي، غنحيدو هالاند، غنحيدو ابراهيموفيتش، غنحيدو صلاح، غنحيدو كريستيانو. مازال بزاف اللي عنده كاس العالم. راشفورد. شكون اللي ما عنده كاس العالم؟ بزاف. عرفتي شحال من واحد تما كاين عنده كاس العالم؟ OK، شحال من واحد حيد دابا؟ صبر، خليني ن éliminer. نحيدو نيمار، نحيدو بوغبا، نحيدو راشفورد، نحيدو صلاح، نحيدو ابراهيموفيتش، نحيدو دي بروين، نحيدو دروغبا، نحيدو حكيمي، نحيدو هالاند. بقى ليا بلاتي مالديني، واقيلا ما لعبش النسخة ديال 2006، ما داش كاس العالم. مالديني ما متاكدش، والله ما متاكد. 2006 نري بلاتي مالديني. اذا شحال مازال؟ مازال واحد، جوج. OK، نحيدو مالديني. بقى ليا بلاتي، بقى ليا ميسي، بقى ليا مبابي، بقى ليا رونالدو الظاهره، وبقى ليا بوغبا، وبقى انيستا. انيستا تا هو عندك. بقاو لي غير خمسة اللعابه. OK، GG GG. خصني ولكن ندير شي خمسة. سؤال. لا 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 لا، شوف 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 شوف، ولكن خمسة د اللعابه راه كل واحد في منتخب، هناك زيرتيها. ما سوقيش انا، ما سوقيش انا، ما عنديش مشكل. المهم يلا. حيد، بين لي. بقاو لي خمسة يلا. اللعابة. بين لي، يلا. بالعكس، ما زيرش راسي، غنجاوب غير سؤال، غنجبد لك دابا اللاعب. يلا. OK، قلنا بقى لي بوغبا، بقى لي مبابي، ميسي، رونالدو الظاهرة وزيدان. OK. واش هاد اللاعب هذا فرنساوي؟ اه. اه، فرنساوي. خويا بزاف، حتى الزهر واقف معاك، والله الا الزهر واقف مع الخوت. الاسئلة الاسئلة الاسئله. والله الا الزهر واقف الاسئلة الواعرين، الاسئلة بلاتي، الاسئلة بلاتي، الواعرين. سير. الاسئلة الواعرين. شي سؤال حيت بيه بزاف. مازال عندك 50%، ماشي مشكل. OK، فرنساوي. OK، دابا بقى لي بوغبا وبقى لي زيدان وبقى لي مبابي. ما كنظنش غيكون اختار زيدان، ما كنظنش غيكون اختار يا بوغبا يا مبابي، واحد في هاد الجوج. انا متاكد انه ما اختارش زيدان، ولكن دابا انا déjà ضامن ثلاثة النقط، هو zéro. الا ضمن ثلاثة النقط اللي سولت السؤال الثالث وضمن ثلاثة النقط، غيكون احسن ليا، يكون احسن ليا. ننصحك risquer. لا، ما غن risquer ش عشيري. ال risquer ملي يكون عند يعني يا ربح يا يذبح، انا ما عندي ما نخسر. الا جبت ثلاثة النقط مزيان، غنولي مفصح في ست النقط، انت اللي غيولي عليك الضغط، donc بشوية بشوية عليه. يلا بين لي. OK، واش هاد اللاعب ركز، واش هاد اللاعب مسلم؟ يعني صافي هادو لا سالينا. لا، بلاتي بلاتي، غير باش بغيتي لا، نعاونك باش لا، ما لا، لا. تقلب، ها انت. لا، غير باش يكون داك الشيء واضح، واش زيدان مسلم؟ زيدان مسلم، بوغبا مسلم، مبابي لا. مسلم هو. واش اللاعب مسلم؟ لا، ماشي. ألو؟ لا، ماشي مسلم. ماشي مسلم. كيضحك اخويا. اللاعب اللي اختاريتي هو مبابي. نيشان هو، ولكن هكا غشيتي يمكن. لا، غير بلاتي بلاتي، واش متاكد 100% بلي زيدان ماشي مسلم؟ زيدان مسلم. لا. مليون في متأكد المية. 100% بلي معروفة. مسلم. زيدان مسلم، بوغبا مسلم الصار. يلا سير، انت عندك ثلاثة نقاط. ايه، ما ست نقط في الجيب، يلا يلا، ما بقاش. ايه. خصني دابا نجيبها بنقطة ولا جوج max، خصني نقطة ولا جوج. OK. صعبت عليا بزاف. فزعت كبره راك، زير معاه. يلا، عزل عزل. OK، اختاريت. صاريتي. اختاريت. واش هاد اللعاب فايت دا اليورو؟ لا. لا. زيد، ها سؤال مشى، زيد، ما بقاش ما بقاش. اذا غادي نحيدو مبابي، غادي نحيدو انيستا، غادي نحيدو رونالدو، غادي نحيدو مبابي عمرو دا اليورو واقيلا. فين داه؟ امتى داه؟ فكرني. لا، ما داش، متاكد. هذيك اللي ما دا داش. Nations League، هذاك دوري الامم. ماشي، دوري ماشي. الامم. 2020 Nations League، دوري الامم راه هو l'Europe ولا لا، الاخر؟ ماشي هو. الامم ماشي هو ديك الودي. لا، دوري الامم ماشي هو اليورو، ماشي هو، ماشي هو. الامم هو داك الودي اللي دا كريستيانو ديك في اول الودي. نسخه. ديك الودي اللي اول نسخه ديالو داها، داتو. دا كريستيانو. مهم. اه، هي هذيك. OK، donc لا، حيت انا ما متاكدش. ما عقلش باللي دات اليورو فرنسا. باش ما تغلطش وصافي، ما نخليكش تعوم تسرح تحيد مبابي. هاد اللاعب افريقي؟ سؤال زوين. لاعب افريقي. اذا عندي 50%، يا هو يا دروغبا. كاينين، ولكن ركز، كاينين ثلاثة لعابه افريقيين في هذا ال liste، كاين دروغبا وكاين حكيمي وكاين صلاح. ركز. غادي تكون اختاريتي حكيمي. غنختار حكيمي. متاكد؟ جاوب نهائي. جاوب نهائي. جاوب نهائي. جاوب نهائي. فكر مزيان. جاوب نهائي. قال لك عصفورين على عصفور في اليد ولا حجره على الشجره، ماشي يقولوا لا، ولا عصفورين على الشجره، ولا يمكننا نضربوا عصفورين بحجر واحد. حكيمي. مصر. مهم. جاوب نهائي. صالح. جاوب نهائي. صالح. دابا غنبداو نقمروا. جاوب نهائي. صالح. صح. صلاح. ولا عرفتي شنو الجواب؟ بلاتي. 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 ودابا دروغبا. سير دروغبا. متاكد؟ ولكن انت ما تختار، علاش تختار انت دروغبا؟ محال. واش متاكد؟ حكيمي. لا حول. حكيمي. متاكد؟ ولكن انت قلتي حكيمي لا، يعني بغيتي الحلقة تزيد طوال شوية. سير دروغبا. دروغبا سير. دروغبا سيدي الجواب صحيح. ولكن علاش شحال من سؤال درتي؟ على ثلاثة اسئلة. لا، جوج اسئلة. جوج. علاش ثلاثة؟ جوج ثلاثة. قلتي لي واش هاد اللاعب فايت لي دا اليورو؟ قلت لك واش هاد اللاعب افريقي. صافي، واش افريقي. OK، جي بصح شك 4 النقاط. OK دابا عشت بصح شك 4 النقاط. OK دابا شوف الجولة الفاصلة هي هذه اللي غادي تكون فاصلة. OK هذه فاصلة. انت عندك 6 نقاط، انا عندي 4 نقاط. انا عندي 6 4، يعني كلشي باقي ملعوب. تقدر تجيب انت 4 وانا غير نقطة، يعني عندك دابا هاد كلشي فيدي. الا ربحت انا غير يلاه سير. خسرت راك انت اللي ربحت. هادي غادي نريسكي فيها، ما عنديش شي حل، خصني نريسكي فيها. سواء انت الا جبتي فيها 0 نقطة ديك الساعة نلعبها شوية. يلا اختار. صافي اختاريتو. اختاريتي؟ OK ماشي مشكل. OK ماشي. شوف، بما انني متقدم في النتيجة نقدر نريسكي ونسول سؤال، ولكن لا خصني نربح. غنسولو، نحاول نسولو سؤال اللي بحال ديما نفس استراتيجية، سؤال كي éliminer بزاف ديال الحوايج. واش هاد اللاعب عنده Champions League؟ واش عنده Champions League؟ راه الطريقة باش كتجاوب كتعاوني بها باش تعرف. بلاتي خصني نتيقن من هاد المعلومة. اشنو عنده Champions League ولا ما عندوش؟ عنده Champions League. عنده Champions League. Donc غنحيدو مبابي ما عندوش Champions League. غنحيدو زلاتان ما عندوش Champions League. غنحيدو راشفورد ما عندوش Champions League. غنحيدو بوغبا ما عندوش Champions League. OK بقى دي بروين، بقى هالاند، انيستا، مالديني، ميسي، نيمار، صلاح، زيدان. OK باقي بزاف ديال اللعابه صراحة، خصني نزيد السؤال اخر. كي ماشي مشكل، بعدا اليمينينا شي حاجة. OK دابا من خلال الطريقة باش جاوبتك قبيلة فاش سولتك واش عندهم Champions League وما عرفتيش، donc انا كنقول 100% انه واحد شي لعاب اللي اما قديم معتزل، يعني قديم انت ما، يعني ماشي لعاب اللي صغير انت ما عارفش عليه معلومات بحال راشفورد، ولكن عنده Champions League donc ماشي راشفورد، ماشي يمكن انت غلطتي في بوغبا يمكن. ولكن غنسولك سؤال غنزيد نتاكد واش المعلومة اللي في راسي، حيت غيكون يا اما مالديني يا اما زيدان، هادشي اللي كيبان ليه. Donc خصني نسول سؤال اللي يقطع الشك باليقين. واش هاد اللعاب معتزل؟ لا ما معتزلش. Donc ماشي زيدان وماشي مالديني. OK دابا جوج اسئلة بقاو لي 3، ماشي مشكل، بقاو لي 3. انا خصني نربح، ماشي مهم النقط، خصني دابا نربح. الا ربحت صافي زدينا، donc ماشي مشكل. نعاود نزيد نسول. بقى لي ميسي، بقى لي انيستا، هالاند، دي بروين، دروغبا، حكيمي ونيمار. واش هاد اللعاب هذا فايت ليه لعب في السيتي او لا كيلعب في السيتي؟ لا. OK، نحيدو دي بروين ونحيدو هالاند. شحال من سؤال دابا سولتي؟ ايه عقل. دابا ثلاثه. دابا بقاو لي جوج اسئله. بقاو لي جوج اسئله. OK، دابا بقى لي نيمار، بقى لي صلاح، بقى لي ميسي، بقى لي حكيمي وانيستا. OK، بقاو لي اربعة اللعابه ياك؟ صلاح، حكيمي، نيمار، ميسي وانيستا ودروغبا. OK، دروغبا déjà اختاريناه، donc راه ما غيختاروش، يعني بقاو لي اربعة اللعابه. OK، غنسولك سؤال غادي يقربني، كنظن غيقربني. واش هاد اللعاب فايت يلعب مع كريستيانو في نفس الفرقه؟ يا ربي تقول لا، يا ربي. يمكن فايت، يمكن، ما متاكدش. ما تقولش لي يمكن، تاكد لي الله يسهل عليك. واش فايت يلعب مع كريستيانو في نفس الفرقه؟ ماشي لابد يكونوا لعبوا في شي ماتش، يعني فقط يكونوا فايت. واش لا، واش فايت يلعب معاه في شي فرقه مثلا؟ واش لعب مع كريستيانو مع اليونايتد ولا مع الريال ولا مع لشبونه؟ OK، نتاكد لك في هذا السؤال. شوف، الا قال فايت يلعب فايت يلعب مع كريستيانو. فايت. OK، donc ماشي مبابي، نحيدوه. donc ماشي انيستا، نحيدوه. donc ماشي نيمار، نحيدوه. donc ماشي ميسي، نحيدوه. زيدان ما عمرو لعب مع كريستيانو في نفس الفرقه. اذا شكون هو اللاعب اللي اختار فايت لي لعب؟ راشفورد؟ راشفورد ما عندوش Champions League. بوغبا؟ بوغبا ما عندوش Champions League. بوغبا اصلا ما لعبش مع كريستيانو اصلا، يمكن لعب معاه في اليوفي. كنظن لعب معاه في اليوفي. donc بوغبا، ولكن بوغبا ما عندوش Champions League. OK، ماشي مشكل، انا خصني غير نثبت الجواب. اربعة ديال الاسئله، درتي اربعة الاسئله، دابا عندك. شوف شوف، ماشي مهم، الا جبت الجواب عندي نقطه، انا ربحت. الا خسرت غادي نديرو round اخرى، الا ربحتي فيها الله يسهل عليك. ولكن شوف، فايت يلعب مع كريستيانو، اللاعب الوحيد هنا اللي فايت يلعب مع كريستيانو هو حكيمي. حكيمي، حكيمي، نسيت. بوغبا ما عندوش Champions League، donc راه ماشي بوغبا. OK، واش هاد اللاعب كيلبس جوج؟ صافي يا صاحبي، راك عرفتي علاش جالس كتسول. حكيمي، حكيمي. هو هو. GG، والله مش شوية كنت غنتزرف. عندك نقطه. شوية كنت غنتزرف، الحمد لله. ضمننا. ضمننا، صافي، ضمنت الربح انا دابا. لا لا، اش ضمنتي الربح؟ ضمنت الربح حيت صافي راه درنا ثلاثة les rounds. وياه، ولكن انا مازال les round الثالثة ديالي. لا، ما مازالتش، راه جوج les rounds الواحد، شي جوج وانا جوج. ركز معايا ها. المهم صح شي، المهم le grand كي نضاف اللائحة ديال الضحايا ديالي. المهم ان شاء الله هاد السلسلة ديالي ما كاينش اللي يقدر عليا فيها. المهم الدراري، ما تنساوش الدراري تكتبوا لنا الافكار ديالكم الدراري في les commentaires. درنا في الفيديو الاول نسخه ال youtubers المغاربه، دابا درنا نسخه اللعابه. المهم اي حاجة بغيتو، نسخه ديال الخضار وفوق اللي بغيتو، كتبوا لنا في les commentaires. وراه la chaîne ديال le grand الدراري غتلقاوها في ال description. الدراري دخلوا عنده دعموه. كنشكروك le grand على الوقت ديالك والحضور ديالك في السلسلة هذه. كانت حلقة ناضيه ومازال ننتقم منك. صراحة منافسه شريفه، وباقي سلاسل جداد، باقي سلاسل جداد كيعتمدوا على الحنكه. انت راك خبير، شوف، راك خبير في كره، كنتي كدير واحد السلسلة ديال الكره شحال هادي وكذا. لا لا، شوف، عندنا علاقه. المهم شوف، غنجيبوك في حلقة اخرى ما عندها حتى علاقة لا بكره لا والو. مزيانه لك هادي؟ ان شاء الله. هاي قدام، عقلوا على هذا اللي كيقول. صافي، انتم عقيدوا عقيدوا. قيدوا. المهم الدراري، ما تنساوش الدراري الدعم ديالكم في السلسلة باش نكملوا في الدراري، وكتبوا لنا الافكار ديالكم في les commentaires. معكم بيزا، نشوفكم في الفيديو الجاي. Peace. السلام عليكم.